معطر مطاع منور في البيت والهرم شمس دعا قدر الدجى صدر الهدى نور الهدى قاف الورى مصباح الظلام جميل الشيم شفيع الإمام صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبوراق مرقبه والمعراج صفره وسدرة المنتهى مقامه وقال قوسان مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راد العاشقين ونار المشتاقين شمس العارفين أزواج الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الأرمين إمام الإلتين وسيلتين في الدارين صاحب القوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله